غالي كده يا استاذ احمد، ليه بتعمل فيها؟ عشان انا يعني ما غلبان ولابس طاقيه. ابو طاقيه صفرا وبتاع اصفر اسمه ايه الصندوق اللي انت لابسه ده؟ صلي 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 وخدتني اهي، طلعني بقى وانا بصلي اهو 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 شايفين سامع اهو بيج جان اهو يا جماعه والله واحتكبت واحتكبت والله واحتكبت. مين طلع الاول يا راجل؟ اهو انا طلع. مين طلع الاول؟ اهو اهو انا طلع الاول ابو التعبين يا احمد يا سويسي يا بنجزاتك ويا خيبتنا يا خيبتنا عايزين